تحية طيبة احبتي الاكارم. مثل ما جاي تلاحظون، دراجة ثلاث اشخاص بدراجه واحده، يعني وفق التعليمات هاي مخالفة صريحه. المشكلة وين؟ احنا مو داخل مدينه. جايين منين جايين انتم؟ وين تروحون؟ رايحين بغداد. جايين من سليمانيه رايحين لبغداد، ثلاثة على دراجة واحده. يعني انت هذول جماعتك، يعني اذا لا سمح الله صار حادث، انت ضامن على حياتك؟ ان شاء الله ماكو شيء. ان شاء الله ماكو شيء، ما يخالف. تمام، زين. ما تعرف وفق التعليمات انه ابو الدراجة ما يصير يشيل وياه شخص ثاني؟ انتم ثلاثة بدراجه، وثلاثة هسه صاعدين بدراجه، اذا يصير حادث ثلاثتكم راح تتاذون لا سامح الله. يعني انت الطريق خارجي، ما لابس خوذه وشايل نفر وياك.